مي وجهها الوضو مال الشواطي، والتدوسه يطيب معلعل سقيم. ما تعود حتى على الشيطان خافت، يجوز عند اطفال زوجه شلون اقول له الرجيم. مي وجهها الوضو مال الشواطي، والتدوسه يطيب معلعل سقيم. ما تعود حتى على الشيطان خافت، يجوز عند اطفال زوجه شلون اقول له الرجيم. وموسى حاكي ويلا مرة ونال مرتبه الكليم. امك اليومية تدعي رب حفظه رب ستره، يعني اذا وسع خيالي هي لصاحب قديم. الله. وعود لو دخلت الوادي يقولها خلعي نعلك او هيئ حالك، ابد رسميات ماكو، يقولها طب انت وجهالك. الله. جرف مدرسته برجلها والتراب تدق له فرصة، تحل اثر خطوة اثنين تعاوفوا بالدرب نصه. ولو تمر ريح على دربي والهوى استطعمته مو زين، تجيب العذيب الولاية قبل ما يطب الروازين. الله الله. ولما نمشي وياها كانت تبكي قدام الدكاكين، رخصت لجلك دمعتي حتى ما تحس حاجة تغلى. الله. محروس يا شتلة كبرتي، يا نظر ربتك كحلة، يما ليلك لا يخوفك عمري بين ايدك وشعله. الله. ولو جلدني الليل الاسود ابقى صندل ما يهدني، واثر السياط اعتبرها طفيرك ولعبك بمتني. الله. الله يحفظ امهاتنا ان شاء الله. الله يحفظ امهاتنا جميعا ان شاء الله. مجهود رائع.